واش عمرك بديتي اللعبة سرقه ديال البنكه؟ اليوم بديت GTA، ولكن البداية كانت كارثة كبيرة بزاف. هنا الدراري كيبان لينا تريفر معصب بزاف، قالوا لي السلاح على المواطنين باش يدخلوا لداخل. Leave us alone! هنا الدراري قالوا لي ورك على السهم الفوقاني باش يصوني عليك شي واحد. باش صونيت الدراري، هادشي اللي جرى. دار الدراري الاصوات ديال الانذار في جميع الاماكن، قالوا لي ادخل باش تشفر الفلوس. Give it up! I got him! هنا كيبان لينا هاد الشرطي شد لينا ترايفر وحيد ليه الماسك وعقل على وجهو، الصديق ديالو يهز عليه سلاح. هنا قالوا لي غيرت من ترايفر للشخصية الاخرى اللي هز سلاح. هنا الدراري قالوا لي تيري في الحارس، واش نديرو ولا لا؟ قولوا لي في les commentaires باش الفيديو الجاي نكمل لكم الحلقه، وخليو معكم subscribe باش تشوفوا الجزء الثاني شنو جرى فيه.